هذا المقطع دزه لاهل النجف من عقيل دغوش يريدك ولاية كربل. انا سيف الكرخي. خوش. مكان هاي الحركات انت لو سابح مو احسن لك؟ انت لو غاسل هاي ملابسك مو احسن لك؟ يدزون هاي الكربلة والنجف المن؟ شو يسوون بيها مثلا؟ شنو مسوي لك فد ابداع؟ مسوي لك فد انجاز؟ شو تحس انت وامثالك؟ شو تحسون؟ ترى هسه احنا بسنة 2026 دخلنا، هاي سوالفك وحركاتك مال سنة 2010 قديمة. تطور شوية، تطوروا، كافي مسوي نفسكم مضحكة للناس. يما يما يما. ها، شبيك؟ بعد تعب سنين اليوم قدرت اجيب الايفون. ومنين جبتي الايفون؟ شنو منين؟ بتعبي. زين، انطوك ويا شاحنة لو قشمروك؟ اي، طوني ويا شاحنة، هاي الشاحنة. هذا محتواك يا تافه؟ انت ما خجلت من سويت لك هيش فيديو؟ شنو قصدك مثلا الفازلين طاح من جنطة امك؟ شنو قصدك مثلا جايب ايفون ويا فازلين؟ ها، شنو قصدك؟ لان ما عندك غيره، لان انت مو رجال، لان انت ما تستحي، لان انت واحد فاسد، يعني اسم على مسمى ابو فسودي، فاسد وهابط. وينهم وزارة الداخلية؟ وينهم لجنة المحتوى الهابط والفاسد؟ شوفوا هذا، شوفوا فيديوهات هذا اللي ما بقى شيء ما سواه، ما بقى شيء ما سواه، بس حتى يصعد مشاهداته، حتى يحصل كم دولار، يذل نفسه ويذل مرته ويفضح مرته ويجيب مرته تسولف قصص إباحية، عود متصلة عليه بنية غريبة، والنوبة هنا يسوي هيك فيديوهات خايسة مثله ومثل شخصيته. يا ريت لو الأمن الوطني ووزارة الداخلية يشوفون لنا حلوة هذا، لأن مو بس هاي الفيديوهات، عنده فيديوهات هواي، وهسه حاليا عنده مشروع ثاني جاي يمشي بيه، وهذا المشروع الثاني هم نصب واحتيال، وراح اجيبه وراح اجيب الفيديوهات واثبت هذا الشيء. يا ابو فسودي انتظر، انتظر، راح يجي سراك، راح يجي سراك وتتعاقب على هاي الفيديوهات الخايسة اللي نشرتها. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. هاي شبيك بنين؟ انا صار لي اسبوع غايب، شو مسوي بروحك؟ هسه عود انت بابا نويل، انت مو بابا نويل، انت بابا حمال. هسه شايلتك قواني على متنك وتفترين بالشارع، واقفة يم القواني وتتمرقصين. هذا مو بابا نويل، انت غلطانة، انت غلطانة. من الضحك عليك قايل ليش تعي صوري هيك؟ ليش تحبين تسوي نفسك مسخرة للناس؟ كبرتي، كافي عيب، استحي، خجلي. انت ما حسيت، ما فكرت هاي السيارات تفوت من يمك ايش راح يحجون عليك وشلون يضحكون عليك؟ عيب بنين، مو كل يوم انا اجي انصح بيك، عيب، بطلة هاي سوالفك المخربطة، عيب. اكو بنات كتمن خطية شموسة، ليش تحكي على شموسة؟ قصتهم ام فسودي، انت تعرفن حقيقة ام فسودي وابو فسودي حتى تقولن خطية؟ هاي حقيقتهم. صاعد لكزس. زين. من هاي مال 12 شده خليتها بعقلي. زين. وقلت تشتغلين مستحيل هذا فوته. تشتغلين معارض سابقا انت؟ لا. لا، شلون عرفت يا سعرها 12 شده؟ كملي يلا. هي كملي. معروفة يعني من نعم 12 شده. ما شاء الله، كملي. وقلت مستحيل هذا افوته، قمت يومي احاول اجي احكي وياه، ياخذنا على بنقاط، نقعد على شط مال دجله الصبحية، نقعد نسولف انا وياه، بس ما حد هي من نسولف على الطبيعة، على اجواء الجامعة، من نخلص سوالف نرجع للجامعة. يعني انتم قاعدين وما حد يمكم تسولفون عن الاجواء والطبيعة هاي؟ اي، نسولف على الاجواء والطبيعة، يعني جالسة عده من الصبح. صح، يلا. المهم مرت الايام وصارت علاقة، انا قمت احبه حب مو طبيعي، إن شاء بس الله. هو احسه ما يحبني. بس انا ما يهمني، المهم اني حب من أحبه. طرف واحد. أي. هسه هذا هم مو صوت شموسه، هذا هم مو صوت ام فسودي، ولك انت شو تحس؟ يعني انت صدق ما عندك غيره، جايب مرتك او تتصل عليك وتسولف قصص ايحائيه واباحيه حتى تحصل مشاهدات. انا ما اعرف شلون اهلها ساكتين عليه، ولو هي مساعدته اصلا، اذا هي راضية وتخابره حتى ينصبون على الناس ويضحكون على الناس على اساس عود خطيه واحدة غريبة هاي حتى يحصل مشاهدات براسها. خطيه خليتيه براسك لان عنده لكزز، واللكزز تشيلك، هي اللكزز وين تتحمل وزنك؟ إيه. ابو فسودي ترى هواي اكو فيديوهات لها. انت محتواك فاسد، مو هابط، لا، محتواك فاسد. بعدك جاي تكذب على الناس وتضحك على الناس، بس شوي شوي الناس راح تعرفك، شوي شوي راح هاي الفيديوهات تنشر واحدة ورا الثانية حتى يعرفون حقيقتك، حتى الحكومة تشوف لنا حل وياك ويا امثالك. قاعدة بس انت وياه وسولفين على الطبيعة. بس هو اهم شيء غيرتك على زوجتك، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليكم اثنينكم. هي هم منطلقة تسولف وفرحانة، خطية فقيرة شموس. اوي اوي، ايش فيك؟ وضع حالي شلون يرقص ما. يعني تذلون نفسكم، تمسخرون نفسكم، ما يظل شي ما تسوون بنفسكم، تقللون من كرامتكم، بس حتى شنو؟ حتى البنات يباوعن عود يضحكن عليكم. يعني تتمنى البنية تضحك عليك؟ اذا مفكر البنية تنعجب بيك من وراء هاي حركاتك انت غلطان. البنية تدور لها واحد ثقيل، تدور لها واحد زلمة، مو بس بالاسم، لا، بالتصرفات. هي شخصية البنات بس يضحكن عليهم ما يقلبنك ترى، مو مفكر مثلا تسوي هيك حركات راح wow كلنا كتلنا نفسنا عليك. بس الحكي وياكم ضايع، ما يفيد الحكي وياكم، لان هنا محجر، هذا ماكو اذن هنا محجر عندكم. البرد لاح الاقلام وجف حبرها، بيوم يجي الصيف وترد بحيلها اقلامي. الي كل الفخر بايام الاستنساخ ما شابه الواحد بصمة. كاتب اني رقم الصعب، يا رقم تقصد مثلا؟ هسه لو قال وزن الصعب ايه، بس رقم الصعب يلا نطي على ما ايه انت رقم الصعب صحيح، بس دير بالك لا تزلق وتتكسر، لان شوية الوزن صعب.